لو عندك مصايب حايري بحالها، لو عندك مصايب حايري بحالها، طوب لأم البنين الحرة واسألها، يطوب لأم البنين الحرة واسألها، أنا نخاها أم ال ها بحماها مصايب جاير بهمها، لو عندك مصايب حاير بهمها، طلب الأم البينين الحرة حشمها، تعلمها عظيمة شان تعلمها، كل علة عسيرة هي تكفلها، وننخاها بحماها أم في حرة وطاهرة من الباري مرضية، قبرها من هيدمي وبقايش عضيها، مقضية الحوايج عيدها مقضي دق بابها، مقضية الحوايج عيدها أبد ما خاب، كل مؤمن يروح لها وننخاها بحماها. لو عندك هموم تنوف جن هجبان بيها تحيرت ما تدريش انهو الحال، بسم الله بسم أم البنين الطاهرة تنزال، يا ماك القضية ومعضي لحالها، ننخاها ما بالحاجة ننخاها هاي أم البنين الحرة تدريها، عظيمة شان ما خاب القصد لها، مصاب الصبط بمصاب الصبط من تقسيم عليها، حاجاتك تحيلها يلي تملها، ننخاها بحماها لا تقسم عليها بذبحة الأولى، قول اقسم عليك ابن أحرام السد بعد، وقفت الحرة بمجلس ابن زياد، وقفت الحرة بمجلس ابن زياد، وبدمعة سكينة وكل ما عضيلها ونخاها بحماها بعد قسم يطوب لأم البنين وقول يا حرة عليك قسيم بنحر حسين وبصدره، وبظل عزك يا فاطمة الزهر، وبظل عزك يا فاطمة الزهر، وبكل فاجعة وكل محنة تحملها، ننخاها بحماها ها ها إلى
تقسم عليها بقطعات الجفن ولا بالسهم ذاك اللي يشب العين بش حلفها وقسم يقسم براس حسن حلفها وقسم يقسم براس حسين وعلى القبر دمعات الحزن هيلها وننخاها بحماها ننخاها بحماها أهل الحاجة ننخاها بحماها هلا اشفعي لنا يا ام البنين اشفعي لنا نقسم بالحسين ايش هلا يا ام ال... يا وجيهة اشفعي لنا ونقسم اشفعي لنا يا ام البنين اشفعي لنا نقسم بالحسين ايش اشفعي لنا يا ام البنين اشفعي لنا نقسم بالحسين ايه انت يملي بنين للحوايج باب يلي ما تريدين طلبة الطلاب جينا عند بابج والدمع ستشاب تدري بلي يقصد ندري بلي يقصد حضرتك ما خبي الدمع جينا ونصرخ بالونين ايش فعلين يا ام ال ها ها في الدمع جينا ونصرخ بالونين ايش فعي ها ما نظن والله نرجع بحسرة وانت يملي بنين باب للزهرة باب للزهرة وقفنا عند بابك نصرخ بعبرة لينا يا معباس ها انظري نظرة قدم حاجتك ها لينا يا معباس انظري نظرة انظر يحني علينا بالقلب الحنين ايش فعلينا يحني علينا بالقلب الحنين ايش فعي سيدتي يلي ضحيتي باربعة شبان صرتي يا معباس باب للرحمن نسألك يا من لك مكان وشان ندري باسمك ندري باسمك تنجلي الأحزان لا تردين اجينا سائلين ايش مولاتي لا تردينا احنا السائلين ايش فعي اي بحضرتك لذنا والدمع مسجوم ندري انت الباب للعلي القيوم نسأل ونقسم بش ذبحة المظلوم نسأل ونقسم ها ذبحة قلها شافي مرضانا شافي مرضانا واكشفي الهموم واكشفي اي كم قلب بينا مجروح وحزين ايش فعي كم قلب بينا مجروح وحزين ايش فعي نطلب ونقسم بمن بالوصي حيدر نطلب ونقسم علي بالوصي واللي بالمحراب راسه الطبر بعد بالضلع نقسم ذاك المكسر بالضلع نقسم ذاك المكسر بالجنين اللي طاح وتعفر طاح اي بالله شافينا وقضي كل دين ايش فعي
الله شافينا وقضي كل دين. فكي أسرانا فكي أسرانا لا تخيبينا شافي مرضانا. قلها شافي مرضانا لا تخلينا لا تخل. قلها وقضي الحاجات لا تردينا وقضي وقضي باب الله يا الله. اي جا ابو فاضل ويا شفينا ويا بجاه ابو سكينة شاف المؤمنين ايش فعي. اي بجاه ابو سكينة شاف المؤمنين ايش فعيلنا يا ام البنين ايش فعيلنا نقسم بالحسين.